السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدون الكرام. مرحبا بكم في هذه الحلقة الخاصة special episode for عيد بمناسبة عيد الفطر المبارك. فأولا أنا أهنئكم بعيد الفطر، عيد سعيد تقبل الله منا ومنكم. وأنا أيضا أبشركم وأشارككم هذه البهجة والفرحة الذي أنا أشعر بهما لأنني أستضيف في هذه الحلقة ضيفا كريما، الضيف الفاضل ألا وهو حبيبي شيخ باسل. مرحبا بك شيخ باسل. أهلا وسهلا، كل عام وأنتم بخير لك ولكل مشاهدينا الكرام. شكرا، عساكم من عود وتقبل الله الأعمال والطاعات. تقبل الله منا ومنكم، عساكم من عواد. شكرا. مشاهدين الكرام، فهذا ضيفنا، فهذا شيخنا في هذه الحلقة. إننا نستفيد ونتبادل الآراء ونتبادل الحوار في هذه الحلقة مع ضيفنا الكريم. ونحن هناك عدة موضوعات إحنا إن شاء الله تعالى سنتحدث حولها بمناسبة عيد الفطر المبارك تقبل الله منا ومنكم. ف شيخ باسل، نعم. كيف قضيت هذه الأيام المباركة؟ لنبدأ بهذه الكلمة يعني. نعم، حسب المعمول هذه الأعياد من أعياد الله الكبرى، يعني بعد صيام وبدأ أعمال. هذه الأيام تقضى بأواخره بهذا العيد كي تكون للإنسان جزاء لما عمله وصبره خلال 30 يوما من الصيام وما تبعه من الأعمال اليومية مع المشقة اليومية اللي يواجهها الإنسان مع الصيام. هذا بمناسبة العيد له، عيد لنا نحن كالعباد لكي نستأنس به ونشعر به بعد التعب 30 يوم، يكون هذا كهدية لنا. كانت العيد جيد وحلو. ومن أنه إفطار أو يعني ما هو كما هو اسمه، يعني عيد الفطر، فهو فطر للصيام، يعني لصيام شهر رمضان. فالإنسان وكل مسلم، يعني أنا وأنت وكل المسلمين يعني حول بقاع الأرض يعني يفطرون في هذا اليوم ويأكلون ما شاء الله. وأنت يعني ما شاء الله، يعني كيف قضيت في هذه يعني في هذه من هذه الناحية؟ يعني هل تحب الحلاوة؟ طبعا. وأي الديشز يعني مفضل عندك، أكلات مفضل؟ نعم طبعا، الأعياد بمناسبة الأعياد والفرحة تقوم أمهاتنا وأخواتنا بعمل شاق في المطبخ حقيقة، يعني صراحة بتنوع الطعام والحلويات، وخصوصا نحن هنا في الهند. يعني أقول لك ما في أحلى من البرياني طبعا. أيوة، البرياني المشهور هذا أي مكان، يعني خصوصا يقدمونه في العيد. وماذا عن الشيء الحلو؟ يعني نعم. السمية شهير جدا، سمية أو يعني أي شيء حلو يعني أنت تفضل؟ طبعا في حلاوة هذه حلاوة اللي يسمى كير هذه كثير مشهورة، ولكن في بيتي خصوصا يعني نحن في بيت طبخنا جامون، ولكن بالفستق والبندق وهذه الشغلات، يعني اوكي، يعني الجامون هذه مع اضافات. جلاب جامون يعني انت تقصد، صح؟ اوكي، ما شاء الله. هذه ما شاء الله. ولكن يعني سمي also يعني ايضا يعني في لها اسم خاص انا لا اذكره حاليا، انتم تعرفونها يا شيخ. السميه هذه شو يسمونها؟ ايوه، شير خرما. شير خرما يعني ديش شهير جدا يعني.
يعني التمر ويعني هناك فواكه يعني مع اللبن، حلو كثير مع جدا. شو اسمه، نعم صحيح. فيعني هذا اشهر شيء في الهند، شو يعني رايته اشهر شيء، متنوع في المحافظات والولايات الهنديه. ايوه ايوه. ولكن لناتي الى، اذا اتينا الى الدول العربيه فكل منطقه الى هناك سؤال شيخ، هناك بعض الأكلات نعم. أنا أقدم أمامك وعليك أن تخبرني يعني أي أكلة هذه وأي ديش هذه. أوكي؟ طيب ما في مشكله. طيب أوكي. فهناك م، دقيقة. ولا يهمك ولا يهمك. أوكي، فأنا أعرض أمامك بعض الأكلات العربية الشعبية، وأنا أسألك يعني واحدة واحدة. يعني أي أكلة هذه، ما هو اسمها وما هو يعني أوريجين، يعني من أي بلد هذه الأكلة. أوكي؟ طيب طيب. أوكي. فيعني كما هو الصورة مطروحة أمامك، وممكن تخبر عن اسم عن هذه الأكلة. وما شاء الله يعني حلو، أليس هذا حلو؟ هذه حلاوه، هذه حلاوه يسموها حلاوه الهريسه، هريسه. هري. ومشهوره هذه هريسه. نعم هريسه يسمونها. أوكي. وهذه حلاوه مشهوره ببلاد الشام، ولكن تتميز فلسطين بطبخها بشكل منفرد، يعني مع الفستق الذي ترونه أها. فوق أيوه أيوه، يعني يعني هذه. هذه الطبقة يعني، ف- هذه ايوه الطبقة. في سوريا نعم. الطبقة. جدا طيبه جدا طيبه. أيوه. انا دقت ما شاء الله، جميل جدا والله، يعني حلو حلو. الطيب ممتع. باوس واترينج. وان شاء الله مو حلم، يعني ان شاء الله مع، اذا كان لديك اصدقاء سوريين او شيء في اماكنكم تقدرون تطلبون منهم ان يطبخوا لكم. يا ريت يا لكنها ريت. صعبه شوي لكنها طيبه مم. جدا والله. يا ريت. حقيقه. اوكي اوكي، يعني حلوة اخرى، يعني ديش الثاني آه ها هو امامك. يعني هذا ايضا اعتقد يعني حلاوة، يعني حلو جدا والله. ماذا تقول؟ هذه مشهوره، هذه حتى بالهند مشهوره هذه الحلاوه. يمكن اغلب المشاهدين يمكن يعرفونها يعني يعني تقريبا. أليس هذا اسمها يعني ميلك كيك، بسبوسه. يعني شبيه ميلك كيك؟ ميلك كيك. ليس بشيء، هي مصنوعه من السميد، السميد الثخين، اوكي السميد اوكي. يوضع في السميد. يعني هذه أطلب اسمها البسبوسه، البسبوسه. بس. والمشهور عنا في العرب البسبوسه السودانيه. اوه، يعني هذا أكلة انا سودانية. متاكد انكم ذقتوها. ما شاء اكله الله. سودانيه، لا حلاوه سودانيه، مو اكله سودانيه، حلاوه سودانيه. انا متاكد 100% انكم ذقتموها ما شاء الله في يعني. وقت ما. ها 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 ها. مم. أوه. تتذكرون ايام ايام الصفوف الدراسيه، ايوه ايوه يعني. فقدمت لكم انا هذه الحلاوه. انا اعتقد. انا اعتقد والله يعني قدمت اذا. لكم. مم. ايوه، وهناك ايضا آه هذه الاكله، نعم. يعني أليس هذا يعني مصنوع من اللبن والفستق ويعني دراي فروتس، فواكه. هذه يسموها الفطور الشامي. اوكي فطور سبيشال يعني بريكفاست. اوكي. اسمها التسقيه، التسقيه باللغه العاميه يسموها التسقيه، تسقيه. أوه. like this they will pronounce it. اوكي. and هي عباره عن حمص مع حبيبات الحمص يعني والفستق والرمان توس، أليس كذلك؟ حمص يعني توس.
حمص means chana. اوكي، يعني هذا الشيء، يعني هذا حمص. اوكي، يعني الخبز المحمص. لا، سوري. هذا الداخل الابيض ترونه اوكي. كماده سائله، حتى هذا حمص، مصنوع من الحمص. يعني دقيق وحمص، صح؟ جميل جدا هذا ايوه. الافطار، جميل جدا الافطار، يؤكل مع الخبز والشاي. والله شيخ ممتاز جدا، طيب ايوه. مره طيب. يلوع، وهذا يعني اخر. والله يعني. هذا يمكن ايضا موجود في الهند، هذه كمان انا يعني اتذكر حتى في مناطق هنديه كثيره يستعملونها. أها. هذه مختصه بالجزائر، دولة الجزائر. ما اسمها؟ بكثره حينما ياتي عيد الفطر ويذبحون الذبائح ويكون اللحم بكثره، اوكي. ماذا يفعلون؟ ياخذون اللحم ويجففونه لكي يستعملونه خلال سنه كامله. أها. فهذا اللحم المجفف يعني يقطعونه قطع صغيره اوكي. ويجففونه لكي يطبخونه بعد ذلك خلال ايام مدار السنه، على مدار السنه يطبخونه. جميل جميل. يعني يخلطون ذلك مع العدس، مع النكهات كثيره، مع الاكلات. ما شاء الله، ما شاء الله. هذا قد شفنا، وهذا. حلو والله، ممتاز. انت هذه الصور حلوه يعني، ايوه. تنوعت بالصور. ايوه. يعني حلو ممتاز. ما اسم هذه الحلاوه؟ هذه الحلاوه اسمها عصيده. عصيدة. اوكي، يعني من اي بلد؟ عصيده اليمنيه، اليمنيه. اليمنيه. اوكي، عصيد يمني، ما شاء الله. عصيده يا اليمنيه. ريت يعني احنا كلنا. هذا انت في النص، في المنتصف، هذا كله عسل طبيعي حر. اوكي، يعني هنا يعني يوضع العسل، صح؟ العسل، نعم نعم نعم. اوكي. اوكي. عسل، يبقى عسل، لازم يكون في عسل حتى تاتي الطعم، اوكي. تاتي طعم العصيده. ما شاء الله، ما شاء الله. هذه كمان مو بس يمنيه، ولكن المشهوره يمنيه هي، ولكن يستعمل حتى ايوه، في يعني يوجد مصر. في كل يعني الوطن العربي، صح؟ تقريبا غالبا نعم. مهم. وماذا غالبا. عن هذا الحلم الجميل، الحلاوة الجميلة؟ هذا مراسيع. يا شيخ اسمها المراسيع. او المراسيع. المراسيع، اوكي. وتشتهر في السعوديه بالعيد. اوكي، هل يعني هذا حلف ام يعني نمكين، كيف اقول؟ لا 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 لا، حلو حلو حلو. اوكي، يعني أليس هذا يعني يلوح بأنه يعني صوص، maybe tomato sauce؟ هذا اغلبه ياكلون مع يعني العسل، ولكن الان يعني تتغير مع تغيرات العادات، ما يعني ياكلون مع الكاتشب مرات، ويكون مع الاغلب ياكلونه مع العسل. اوكي، يعني اصلا انه يستخدم، يعني يستعمل مثل مع بانكيك، العسل. يعني اوكي. يسوون بانكيك بعدها مع العسل. عسل اهم شيء، اهم شيء عند ايوه، الجزيره العربيه، العسل الجزيره العربيه والتمر. خصوصا اليمن، الجزيره والتمر. العربيه، العسل. العسل والتمر، أليس كذلك؟ نعم، التمر اهم شيء، التمر اساسي. ايوه، تمر اهم، يعني اهم شيء تمر، يعني اكله اساسيه يعني بالنسبه الى العرب والوطن العربي. ايوه. فهناك يعني كثير من الاكلات الشعبيه والدشيز، عربيك دشيز، التي يعني تستخدم صحيح. بمناسبه عيد الفطر، ولكن انا افضل هنا ان اسال اي يعني واحد. ضيفنا، ان اسال ضيفنا نعم. يعني ممكن يحكي لنا قصة، يعني ممكن يعني من ذكرى طفولته، أو يحكي لنا ممكن أضحوك بمناسبة هذا الحوار الشيق. يعني هذا الحوار حلو جدا والله. مضحوك. صحيح صحيح صحيح. ولكن قبل ذلك أود أن أعطي للمشاهدين قصة وعبرة أوكي. قبل ما نختم تفضل. هذه الحلقة. تفضل، يلا. نعم.
سآتي إلى النقطة. اوكي. في أحد الأيام، المشاهدين طبعا أقول لهم، في أحد الأيام وصل الموظفون إلى مكان عملهم، أوكي، فرأوا لوحة كبيرة معلقة على باب الرئيسي للشركة. يعني أتى الموظفون للشركة كعادتهم كل يوم، لكن رأوا لوحة كبيرة معلقة مكتوب عليها: لقد توفي في الأمس الشخص الذي كان يعيق تقدمكم ونموكم في هذه الشركة. طيب؟ اوكي. ونرجو منكم الدخول والحضور العزاء في الصالة المخصصة. اوكي. طيب؟ اوكي. يمكن هذه يمكن شوي غريبة، ولكن في الأخير في عبرة. ففي البداية أول ما شاهدوا الموظفون هذه اللوحة، في بعض الموظفين حزنوا. اوكي. يمكن واحد انه توفي. من الزملاء نعم، واحد من الزملاء توفي، وبعض الآخر فرح أنه يمكن واحد من المدراء القاسيين يعني الأشداء الذين لا يحبونهم يمكن توفي. ايوه. طيب؟ ايوه. فيعني كان الشعور بين هذا وذاك. ولكن بعد لحظات الموظفون يتساءلون للفضول، يعني من هذا الشخص؟ من كان هذا الشخص اللي كان يقف عائقا أمام تقدمنا، أمام نمونا؟ من هو هذا؟ فماذا فعل الموظفون؟ فبدأ الموظفون بالدخول إلى قاعة الكفن. طيب؟ يعني اسمعني. اوكي. يعني إلى قاعة الكفن. ايوه. والسكيورتي طبعا. نعم، سكيورتي حق الشركة، رجال الأمن حق الشركة. فأمنوا دخولهم بشكل فردي، يعني واحد 1 باي 1. اوكي. بشكل فردي لرؤية الشخص داخل الكفن. اوكي. طيب. اوكي. فكلما رأى شخص ما يوجد داخل الكفن، عذرا أصبح بالشكل مفاجئ. عذرا. نعم. يعني حينما يعني الناس دخلوا لرؤية من هو يعني داخل الكفن، إذا ماذا؟ نعم. فماذا حصل؟ اوكي. فيصبح كل موظف بشكل مفاجئ غير قادر للكلام. اوكي. يعني ما رأى في يعني داخل الكفن، لذلك يعني انه متحير او يعني غير قادر على الكلام. اوكي. متحير، مستغرب، متفرج، يعني سكت من هول المنظر الذي شاهده. اوكي. يعني ما هذا؟ يعني كيف صار؟ كان شيئا لامس روحه من الأعماق. اوكي. طيب. ولكن ما ذلك الشيء الذي كان داخل الكفن. لم يكن شيئا يعني غريبا او شيء. لقد كان هناك مرآة شيشة، مرآة. طيب. تعكس صورة كل من ينظر إلى داخل الكفن، ولكن بجانبها ورقة صغيرة، لافتة صغيرة. يعني هناك لافتة صغيرة أيضا، يعني جانب المرآة. يعني هناك شيشة، هناك زجاج، مرآة، ولكن بجانبها ورقة صغيرة مكتوب عليها شيئا. اوكي. تعرف ماذا مكتوب عليها سير؟ ماذا مكتوب؟ مكتوب هناك شخص واحد في هذا العالم يمكن أن يضع حدا لطموحاتك ونموك في هذا العالم، وهو أنت نفسك. أيوة. يا روعة هذا روعة. يعني لا يمكن لأحد في هذا العالم أن يوقف طموحاتك ونموك وتقدمك في عملك وفي حياتك الشخصية إلا أنت. صح والله روعة. فكثير منا نفكر أنه إذا تغير المدير أو يتغير أصدقائي أو زوجتي أغيرها أو شركتي أو أذهب إلى مكان آخر أو شيء، حياتنا لا تتغير أبدا إلا عندما نتغير من داخلنا، من نفسنا. عندما نغير نظرتنا للعالم إلى حوالينا. أيوة. نحن أنفسنا مسؤولون عن تقدمنا أو عن تأخرنا، عن تخلفنا. نحن يعني أنفسنا، لا أحد غيرنا. صح.
اوكي صح يعني نحن بذاتنا، نحن بيدنا كل شيء. صح يعني تقدمنا الى الامام، طموحاتنا، امنياتنا، كله بيدنا نحن. طبعا بعد توكل على رب العالمين، ولكن الجهد يكون من طرفنا. صح صح صح. الشيخ الشيخ يعني هناك بعض الدقائق بيدنا، بس تفضل يعني بكل اختصار. يعني إذا كان هناك ذكرى، والله يعني إننا نتمتع بهذا الحوار وفي هذه الحلقة، ولكن لأنه قد بقي لدينا عدة دقائق بفضلك. نعم. خلينا نبدأ نبدأ في اللغة العامية. أوكي. إذا يعني أعطيك بمجمل يعني المعايدات كيف تأتي المعايدة في البلدان العربية. أيوة هذا كان يعني كنت أسأله، يعني هل ممكن أن تخبرنا كيف يعني يعايد مثلا شخص سعودي، وكيف يعايد يعني مثلا عيد مبارك، عيد سعيد، وكيف يرد بفضلك يعني عدة دول شهيرة. صحيح. أوكي. سآتي إلى مناطق حتى نبين. لنأتي إلى بلاد الشام التي هي بلادي ومسقط رأسي. أوكي. فنبدأ من هنا. فأول ما يأتي العيد يأتون بكلام، يعني يبدأون بالتحية. بعد التحية يقولون كل عام وأنتم بخير. وأنتم بخير. أوكي. كل عام وأنتم بخير. وأنت بخير أو أنت بخير. كل عام وأنت بخير. أوكي. هذه وحتى هو الشخص الذي امامك يرد على كل عام وانت بخير. فهذه يعني هذه مختصه ببلاد الشام. اذا اتينا الى العراق، اوكي، والعراق غالبا ما يقولون ان شاء الله من العايدين، يعني كل عام وانتم بخير يستخدمونها، ولكن في الجواب يقولون اكثرهم ان شاء الله من العايدين. من العايدين. اوكي. اوكي. من العايدين. اوكي. واذا اتينا الى العمان، عمان يعني التي في الخليج، اوكي. سلطنة عمان. ايوه. ويقولون سلطنة عمان فيقولون نعمتم بالعيد، يعني الله اعطاكم هذه النعمه الكبيره بالعيد، ان شاء الله تنعمون اكثر في هذا العيد او العيد المقبل. نعمتم بالعيد. جميل. حلو هذا. واذا اتينا الى معظم البلاد الخليجيه، السعوديه وقطر وبحرين والامارات، يقولون اكثرهم عساكم من عواده او عساكم من العايدين. عساكم من عواده او عساكم من العايدين. عواده وعساكم من العايدين. هذه عبارتين اكثر استخداما في منطقه الخليج. واذا اتينا الى بلاد اليمن، اوكي، يقولون عيد مبارك من العايدين. عيد مبارك من العايدين. جميل. يعني حتى هذه لانه السمه متصله، بما ان الخليج واليمن متصلين مع بعض، فهذه اللغه المشتركه بيناتهم من العايدين، فتستخدم هذه العباره عيد مبارك من العايدين. واذا اتينا الى مصر، يستخدم كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين. وانتم طيبين. ايوه، يعني عباره عن العيله كامله. اذا واحد تحيه، ياتي تحيه الى عائلته. أيوة. يعني كل سنه وانتم طيبين. انتم يعني يستخدم بالعاميه كجمع. انتم يعني انت واصدقائك واسرتك واهلك، يعني جميعهم طيبون. اولادك وولدك وامك، يعني عائله صغيره هذه يكونوا طيبين كل سنه. يعني ان شاء الله نحن يعني نراك طيبا هذا العيد وعيد المقبل ان شاء الله. طيب. واذا اتينا الى بلاد السودان، فيقولون الغالبه على امانيكم. الغالبه على امانيكم. نعم. يعني يدعو الشخص، يدعو انه ان شاء الله امنياتكم تتحقق خلال هذه السنه، او خلال يعني قبل ما ياتي السنه العيد المقبل، ان شاء الله امنياتكم تتحقق. يعني هذه كمان دعاء حلو. جميل. يعني اطلاع جميل. ايوه، يعني دعاء جميل والله. دعاء جميل، نعم. واذا اتينا الى المغرب، المغرب يستخدم في يعني اللهجه الفرنساويه واللهجه العربيه مع بعض،
مختلطين يعني. يعني ايوه مخلوط يعني اللغه الفرنساويه ايضا يعني فرنسيه ايضا شهيره جدا في تلك المنطقه، المغرب العربي، يعني كل صحيح. المغرب العربي يعني اللغه الفرنسيه يعني شهيره أبي. هو بسبب اندثار وال يعني استخدام الالفاظ الفرنسيه في اللغه المغربيه كثيره جدا. مثلا يعني فيقولون في برافو. نعم بالزاف يقولون بالزاف يعني كثيرا، مهم. بالعربي الفصحى كثيرا، يقولون عندهم في المغربيه بالزاف. بالزاف. بالزاف يعني هذه يعني غير متعلقه بالعربيه ولا شيء، لكنها محليه. ايوه. مهم. بالزاف. حتى في الجزائر يستخدمون هذه العباره. ففي المغرب العربي يقولون في العبارات العيد: عيد مبارك سعيد، عواشر مبروكه، تعايدوا تعاودوا. تعايدوا وتعاودوا. تعايدوا وتعاودوا. ما شاء الله. جميل. نعم ان شاء الله هذا العيد ينعاد عليكم بالصحه والسلامه، يكون لكم يعني حظ من العافيه والصحه ان شاء الله هذا العيد وعيد المقبل ان شاء الله. هكذا. واذا اتينا الى بلاد بريطانيا، يعني هذه شوي كمان غريبه اللغه العربيه فيها، حتى للعرب يعني صعبه الفهم. فيقولون هناك: انهار الكبير يعيدوا علينا وعليكم، داير من داير. انهار كبير يعيدوا علينا وعليكم، داير من داير. ما شاء الله ما شاء الله يعني أها. يعني يشبه الدعوات بانهار، يعني ان شاء الله يكون الصحه والسلامه بشكل نهر يجري، وتكون العافيه في حياتك كالنهر الجاري. ايوه. يعني بسبب لانهم يقطنون بجانب المحيط الاطلسي اغلب السكان، فيستخدمون انهار في عبارات البحر اكثر في لغتهم، في لهجاتهم. فداير من داير هذه الكلمه يعني حواليك يعني بمن حولك، ومن حولك من الاشخاص، من القرايب، من الاسره، من يعني كما الاصدقاء. نقول دائره يعني سيركل. ايوه داير من داير حواليك انت، يعني انت يعني الشخص كل حواليك ان الناس شاء الله، اللي حول حولك. كل من حولك. ايوه. صحيح. شكرا على هذه المعايدات، اعتقد يعني ما شاء الله. هذه ايضا كثيره جدا والله، وكل البلدان العربيه يعني فيها كثير يعني متلون يعني من العربيه المعايدات. الامن والامان. ايوه. وهناك قد بقي ممكن دقيقه او بعض الثواني فقط. ماذا تقول يعني؟ نعم ماذا تقول يعني ممكن تهنئ بمشاهدينا؟ اكيد نهنئ المشاهدين والمسلمين والامه الاسلاميه على هذا العيد الفطر، طبعا بعد غياب يعني سنتين من المرض المتفشي وعدم الاجتماع مع الاهل، كان لها اثر يعني. فهذا عيد يعني تعتبر منفس، يعني اجتمعنا بعد مدة طويله. بعد سنتين. نعم بعد سنتين، نعم، واجتمعنا بكل العائله، مع الاقارب، مع الاصدقاء. فكانت هذه العيد عيده فريده من نوعها يعني بعد زمن طويل. فنهنئ المشاهدين على هذه اللقاء، واشكركم استاذ الشيخ توصيف على هذه الاستضافه، وكانت حلقه مميزه يعني. ايوه حلقه مميزه جدا والله، وانا اشكرك ومن كل قلبي، واشكر المشاهدين الكرام على هذا اللقاء، وان شاء الله سنلتقي بعدين ان شاء الله تعالى. وشكرا مرة أخرى شيخ باسل، شكرا والله. وهنا ننتهي من الحلقة. شكرا. الله يسلمك، مع السلامة. السلام.